شكرا يا زميل حفيظ دراجي. وهكذا مشاهدينا تنتهي المباراة بتعادل، ومباراة مثيرة بين منتخبي بوركينا فاسو والجزائر. تعادل أتى في اللحظات الأخيرة لمنتخب الجزائر، منتخب محاربو الصحراء، بطل هذه البطولة مرتين، أحد عمالقة القارة الإفريقية. تعادل اليوم أي نعم جاء بصعوبة بشق الأنفس أمام منتخب بوركينا فاسو، ولكن هذه هي سمة هذه البطولة. أصبحت المنتخبات كلها قريبة في المستوى، كل المنتخبات عانت، المنتخبات الكبيرة عانت بشكل كبير في هذه البطولة، ولكن هذا دليل على أن هناك تطور كبير في القارة الإفريقية على مستوى المنتخبات الصغيرة إذا صح القول. إذن مشاهدينا طبعا تعادل مثير في هذه المباراة، تعادل جيد للمنتخب الجزائري الذي كان طبعا أدى مباراة جيدة في المباراة الأولى أمام أنغولا، ولكن لم يستطع الحفاظ على التقدم. في هذه المباراة تأخر مرة ثم الثانية، وفي الأخير استطاع أن يخطف بطاقة التعادل في الأمتار الأخيرة من المباراة. إذن هدفين مقابل هدفين تنتهي هذه المباراة، والمحاربون يعودون من بعيد. إذن ترتيب المجموعة الرابعة مشاهدينا بعد انتهاء هذه المباراة: بوركينا فاسو في الصدارة ب4 نقاط، الجزائر من تعادلين نقطتين، وأنغولا نقطة، وموريتانيا بدون رصيد. يلتقيان بعد قليل بمشيئة الله وبالتوفيق أيضا لمنتخب موريتانيا. مرحبا بكم من جديد مشاهدينا الأعزاء. إثارة ما بعدها إثارة في كأس الأمم الإفريقية. المنتخب الجزائري العظيم صاحب التاريخ الكبير وصاحب هذه البطولة وبطل البطولة مرتين من قبل، اليوم يتعادل التعادل الثاني على التوالي مع منتخب بوركينا فاسو بعد مباراة ماراثونية صعبة بدنيا على لاعبي المنتخب الجزائري في أوقات عصيبة جدا، ولكن تعادل مثير في اللحظات الأخيرة ويبقي بقوة على أمل المنتخب الجزائري في التأهل. أعود إلى رفيق صيفي رفيق حليش. نقول تعادل جيد أسلج الصدور. أي نعم كنا نطمح وكان المنتخب الجزائري يطمح في الفوز في هذه المباراة، لكن المنتخب البوركينابي منتخب ليس بالسهل وفي ظروف صعبة، فالتعادل اليوم يعتبر نتيجة جيدة، أليس كذلك؟ أكيد التعادل والعودة مهم جدا معنويا، وقلنا حتى قبل الاستوديو أن تلعب أمام بوركينا فاسو، أول شيء تلعب أمام أرض وكأنك تلعب على أرضية ميدان وجمهوره. بوركينا فاسو على الكوت ديفوار تقريبا ما بين الحدود 300 متر ما بين، عندما تشوف يعني عدد الجماهير تقريبا 30,000 من بوركينا فاسو بالفعل. هذا ما يدل على الدعم الجماهيري كان موجود بالنسبه لبوركينا فاسو. حتى اداء بوركينا فاسو قلنا كل المواجهات اللي كانت ما بين الجزائر وبوركينا فاسو كانت دائما قويه وتنتهي باثنين بتعادل 2-2 1-1 2-1. دائما يعني النتائج كانت يعني مقتربه، يعني فرق صغيره، ولكن عوده المنتخب الجزائري راجع للتغييرات وتكلمنا عليه. التعداد البشري موجود، جودة اللاعبين موجودة في المنتخب الجزائري. أيوة. دائما عندنا يعني البديل، توظيف وخيارات نظام اللعب وبداية المباراة دائما تكون مهمة وتفرق من مباراة إلى أخرى. يعني كل مباراة عندها عواملها، عندها ظروفها. مباراة ممكن يكون فيه لاعبين أكثر هجوميين، ممكن هم اللي يكونوا كأساسيين. كنا نتكلم ما بين شوطين. طيب يعني انت تقصد رفيق كنا نتكلم ما بين شوطين يلزم لك لاعبين، لازم تعطي جنون للمباراة. لاعب بسرعة، انتعاش بدني، مراوغات، اختراق، سرعة، ولاعبين تكلمنا عليهم، لاعبين شبان تكلمنا على والناس وتكلمنا على عمورة. لاعبين يسار القامة، سرعة، جنون في اللعب، في الاختراق، من جانب الدفاعي ومن جانب الهجومي. هذول اللاعبين يعرفوا يدافعوا ويعرفوا يهاجموا. والناس دخل زيادة عن هذا عمورة أعطى الإضافة بالسرعة للأمام، في المساحات على الأطراف، تغييرات حتى ولو بعد خروج بالليلي، تغييرات. عمورة رجع الجهة اليسرى، يعني دخول تغييرات أو الدكة الموجودة في المنتخب الجزائري هي اللي صنعت الفارق في 20 دقيقة الأخيرة. كنا ننتظر في المباراة الأولى، نعطيك مثال فقط، كنا ننتظر أن نشوف سليماني وبونجاح، واليوم شفنا سليماني وبونجاح حتى ولو ربع ساعة أو 10 دقائق. كنا ننتظر جنون المباراة دخول مع عمورة، دخل عمورة اليوم أعطى الإضافة. حتى طريقة اللعب، لعبنا انهينا المباراة بلاعبين اثنين في الارتكاز، شايبي وزروقي، ولعبنا ب4 مهاجمين، يعني قادرين
أن نبدأ مباراة ب4-4-2 تمام. أو 4-2-3-1. قادر تلعب بصانع لعب وراء المهاجم، قادر عمورة يكون وراء المهاجم، وعمورة يقدر، ميزة عمورة يلعب على الجهة اليمنى على الجهة اليسرى في الوسط. عمورة سم في المهاجمين زيادة أو إضافة على بونجاح اللي كان اليوم رجل المباراة من الجانب الدفاعي، الجانب الهجومي، وجانب التهديف. اليوم بونجاح كان ممكن حتى يسجل هدف ثالث ورابع، ولكن نحتفظ بال20 دقيقة الأخيرة من حيث الروح، من حيث النجاعة الهجومية، ومن حيث والاندفاع البدني القوي، الاندفاع البدني والانضباط التكتيكي. حتى ولو لعبنا بلاعبين اثنين في الارتكاز في بعض الأحيان كان دائما زروقي أمام الدفاع، وشايبي كان كصانع ألعاب كان دائما يساند في الهجوم. كملنا في بعض الفرص أو في بعض اللقطات تقريبا كنا بربع مهاجمين وشايبي من وراء. تمام. هذه طبعا ضربة الجزاء التي كانت الهدف الثاني للمنتخب البركينابي في هذه المباراة، وطبعا تقدم مرتين اليوم على المنتخب الجزائري الذي كما قال رفيق صيفي استفاق في ال20 دقيقة الأخيرة استفاقة كبيرة، وظهرت طبعا نجاعته الهجومية بشكل كبير. إذن السؤال هنا لرفيق حليش، من خلال كلام رفيق صيفي ومن خلال سيناريو المباراة ومن خلال ما رأيناه في هذا اللقاء ومن خلال ما تحدثنا عليه قبل المباراة، هل أخطأ جمال بن ماضي في التشكيلة من البداية أم لا؟ ما نقدرش نقول انه اخطا. عناصر اللي موجوده عنده هو ادرى بها، عناصر ذات خبره، اسماء كبيره، نتكلم على محرز، نتكلم على بلايلي عنده ثقه كبيره فيهم، نتكلم على بونجاح مسجل هدفين اليوم. هذه من الناحيه الهجوميه. دفاعيا الخط اللي يمكن نقول النقطه السلبيه اليوم تلقى هدفين ماشي من عادته غير العاده، ولكن لازم يشتغل عليه كثير. الحين اصبح مشكله، تلقى هدفين مباراه واحده كثير. لكن انا نشوف تعامله جمال مع المباراه خاصه في الشوط الثاني كان جيد. التغييرات اللي قام بها، توقيتها مع بدايه الشوط الاول، ادخال عموره اولا قبل كل شيء، التغيير في الخطه من 4-3-3 او 4-1-4-1 اللي هو يلعب بها كثير، تم تغييرها الى 4-4-2، يعني ضخ مهاجم ثاني كراس حربة ثاني مع بونجاح، يعني وذات خطه ذات نزعه هجوميه كثيره. تغييرات مع مرور الوقت، ادخال ادم الناس، ادخال كل من شايبي ايضا، يعني تغييراته كانت مميزه وجابت الاضافه شفناها، توقيتها ايضا يعني كابتن، يعني لو بدأ بهذه الاسماء من البدايه، هذا هو السؤال المهم، لو بدأ جمال بن ماضي بهذه الاسماء من البدايه كانت الامور تكون افضل؟ يعني لو بدأ بشايبي من البدايه، لو بدأ بعموره من البدايه كانت ممكن تكون الامور افضل. يمكن نفس ما صارتش، ما بداتش الفريق ما بداش بطريقه جيده، لكن انها بطريقه جيده. اهم شيء ان المدرب احسن التعامل مع المباراة. أنا كنت نتمنى، أنا قبل بداية في الاستوديو قلت لك أنا كنت أتوقع الدخول عمورة من البدايات، وشفنا الإضافة اللي يجيبها عمورة، يعني خاصة السرعة اللي يتميز بها، خاصة الحيوية اللي يعطيها في الهجوم. تكلمنا أن شايبي يعطي الإضافة في دخوله، يمكن يبدأ به كأساسي. عناصر شابة، عناصر عندها فنيات كبيرة، عنده خيارات جمال، عنده خيارات كثيرة. إخراج محرز اليوم نقطة جدا إيجابية، أدى اللي عليه طيلة 60 أو 65 دقيقة اللي لعبها، وتم تغييره، أدموا الناس في مركزه الحقيقي الجهة اليمنى. طيب أدى الفارق. سأعود إليك بالتفصيل في هذه النقاط أنت ورفيق صيفي، لكن نتحول مشاهدينا إلى ملعب المباراة لنستمع ماذا قال نجم المنتخب الجزائري بغداد بونجاح بعد هذا التعادل المثير. إذا معنا من جديد بغداد بونجاح صاحب الهدفين. بغداد، مباراة ضغط رهيب جدا، حرارة. أولا صف لنا كيف عايشتم هذه المباراة؟ أكيد أول شيء الحمد لله ربي ما خيبناش، كنا حابين نفوزوا، هذا شيء أكيد. أخطاء دائما تحصل آخر دقيقة في الشوط الأول قابلنا هدف، لكن قعدنا مركزين، تعادلنا. عاود خطأ ثاني، ضربة جزاء، الحمد لله بس قعدنا مركزين، جبنا الجول ثاني، كنا حابين نفوزوا. الجو اليوم كان صعب جدا، مش سهل تلعب في جو كيما هكا، كانت حرارة بزاف طالعة، تعبنا والتعب تاعنا ما جاش بالساهل. ما زلنا مباراة، عندنا كما نقولوا فرصة إن شاء الله، آخر مباراة نعطوا فيها كل شيء،
ونحاول نفوز بها ان شاء الله ونتاهل ان شاء الله. نعرف انه عشتوا ضغط قبل المباراه، يعني بعد التعادل الاول كان ضغط رهيب جدا. كيف كان خطاب المدرب اليوم من اجل الحضور على الاقل نفسي، رغم انه التوقيت كان صعب كما قلت؟ اكيد التوقيت كان صعب. احنا دخلنا باش نفوز المباراه. الشوط الاول قدمنا مباراه كبيره، جاتنا فرصتين ضيعنا، نقص التركيز في اخر دقيقه في الشوط قبلنا هدف، لكن المدرب حكى معنا قالنا الفرصه تاعنا اليوم نفوز ما نخسروش، تعادلنا وخلوا فرصه ان شاء الله الماتش الجاي. شكرا جزيلا لك بغداد بنجاح على هذه المداخله. إذا طبعا هذا كان لقاء مع بغداد بنجاح، طبعا نجم المباراة ولاعب المنتخب الجزائري والمتميز طبعا أيضا مع نادي الصد القطري. آتي إلى رفيق صيفي الحديث عن نقطة مهمة، وهي اليوم منتخب الجزائر وفي هذه البطولة 3 أهداف في طبعا في مباراتين، منهم ضربتي جزاء بسبب أخطاء أيضا دفاعية. تعقيبك على الدفاع الجزائري في المباراتين الأولى والثانية، مع العلم أن المنتخب الجزائري في التصفيات هو ثاني أقوى خطوط الدفاع بعد منتخب جنوب إفريقيا، فماذا حدث لمنتخب الجزائر دفاعيا في هذه البطولة حتى الآن، أو تقييمك للدفاع في هذه؟ هي أكيد أخطاء دفاعية، ومعنا مدافع في الاستوديو تاريخي. هي أخطاء دفاعية، يا إما في التواصل، يا إما تكلمنا على فرصة الهدف الأول. من المفروض أول شيء يطلع على حامل الكرة في أول هدف، تكون التغطية تواصل يعني وهذه ضربة الجزاء يعني صعبة بالنسبة لأيت نوري، كان ممكن يتفادى يعني هذه ضربة الجزاء، ولكن كان حاب يلعب بالكرة اللاعب ولعب رجل نفس الأخطاء اللي يعني تقريبا من نفس خطأ الهدف يا رفيق. الكرات الطويلة في ظهر المدافعين، الرقابة غير موجودة، ولا يا رفيق أنت متأكد؟ نفس خطأ الهدف، نفس خطأ الهدف الأول. تغطية سيئة المشكل صح ولا؟ أول شيء حامل الكرة، تغطية على حامل الكرة أو الصعود على حامل الكرة. ثاني شيء التغطية في الوراء والتواصل، لأن عندما تلعب دفاع الخط أو دفاع الأربعة دائما واحد يغطي على واحد، أو مدافع معنا يعني في المحور الدفاع تشوف الكرة وتشوف اللي من ورائك، يعني اللاعبين المحور يكونوا مع راس حربة، والمهاجم اللي يأتي من خلف هو يرجع إذا في خلل في هذه النقطة في التغطية الدفاعية. ليس خلل، ولكن ممكن يحسن هذا الخلل في المستقبل، ما تكونش اخطاء مثل هذه، لان الهدف الاول نفس الشيء والهدف الثاني، وكانت فيه ايضا فرصه مثل هذه في الشوط الثاني نفسها تقريبا كان ممكن يكون هدف، لازم نتفادى. ولكن اهم شيء عرفنا يعني فيه شخصيه للفريق، عرفنا كيش نرجع في النتيجه في الدقائق الاخيره. تمام، كانت هذه نقطة مشاهدينا عن الحالة الدفاعية للمنتخب الجزائري في هذه البطولة وتقييمها طبعا من رفيق حليش. سنتواصل في هذا الحوار، لكن نتحول أيضا إلى الزميل حسين بو صالح مرة أخرى، ومعه محمد بن عمورة أحد نجوم المنتخب، أو محمد عمورة نجم المنتخب الجزائري الشاب الذي أضاف الكثير بعد نزوله. نتابع ماذا قال أيضا بعد هذه المباراة. معنا محمد الأمين عمورة. محمد الأمين عمورة، الجماهير كلها كانت تطالب باسمك في المباراة الأولى التي كنت فيها معاقب، اليوم عدت في ظروف ربما صعبة، لعب في توقيت الساعة 2 ظهرا. أولا لنا العودة أولا إلى الأجواء الإفريقية وعن النتيجة اليوم تعادل. السلام عليكم، الحمد لله على كل حال. النتيجة كانت معليش، مازال الماتش ان شاء الله نريكتيفيو، ومازال الماتش نحضروا له مليح ان شاء الله لا فيكتوار ونتكاليفاو ان شاء الله. كيف وجدتم اليوم المنتخب البوركينابي اللي كان على الاقل في النفس الاخيره متقدم على المنتخب؟ احنا كنا عارفين بلي مقابله صعيبه، حضرنا لها كما كان الحال، والحمد لله على كل شيء، وان شاء الله نتمناو نتكاليفاو ان شاء الله، ونوعدوا الجمهور تاعنا بلي نفرحوهم في المباراه القادمه ان شاء الله. المباراه المقبله ستكون مباراه من اجل التاكيد، خصوصا الفوز للتاهل للدور المقبل. كيف ترى مواجهه المنتخب الموريتاني الذي سيكون معني بعد قليل مع منتخب مواجهه مع انغولا؟ احنا نوجدوا المباراه هذه وان شاء الله نربحوا باش نفرحوا الشعب الجزائري ان شاء الله. محمد عمورة طبعا نجم المنتخب الجزائري الذي أضاف هو بن والناس وشايبي بعد نزول هذا طبعا الثلاثي، بالإضافة لإسلام سليماني مع بغداد بنجاح كانت الإضافة. فالسؤال الذي يطرح نفسه الآن للثنائي، هل وصل الآن جمال بن ماضي إلى التشكيلة بقى المثالية في المباراة القادمة بعد مباراتين غير فيهم الكثير ونال فيهم بعض الانتقادات؟ بصراحة أحمد، ولا مدرب عنده التشكيلة المثالية،
دائما يتم البحث عن التشكيله المثاليه في فريق ولا في منتخب. انا نقول انه اليوم فيه عده معطيات صاروا، عده دروس لازم الناخب ياخذها بعين الاعتبار، منها نقاط الضعف اللي شفناها في الشق الدفاعي، لكن هجوميا عدة ميزات كانت حاضرة، يعني الإرادة، عدم الاستسلام، الاندفاع البدني، الإيمان والثقة إلى آخر نمط في المباراة. يعني الرجوع في النتيجة، خاصة هذه النقطة ذهنيا راح تلعب وتفرق، خاصة في المباراة الأخيرة. الفارق اليوم الفريق أو المنتخب خلى بكل حظوظه قائمة للتأهل، نقطة ثمينة جدا، خاصة ضد خصم ماشي سهل، صعب جدا. حتى تاريخيا هو مع المنتخب الجزائري دائما المباريات تنتهي 2-1. ثالث مباراة في كأس إفريقيا تنتهي 2-1، مرتين للمنتخب البركينابي ومرة للمنتخب الجزائري. المنتخب البركاني كان ند للمنتخب الجزائري، قوي، وسط ميدان قوي، عناصر مميزة، هجوم، خطورة في كل ثانية تنتظر خطورة منهم، دفاعيا قويين، عندهم من أحسن المدافعين في إفريقيا فتصنفا. يعني المنتخب البركينابي ماشي سهل، لكن اليوم المنتخب خاصة الأداء في الشوط الثاني اللي توقعته صراحة، توقعنا وتكلمنا أنه راح الشوط الثاني ما راحش يكون فيه نفس السيناريو المباراة الأولى، يعني يصير دروب، لأنه شفنا التسيير في الشوط الأول كان مميز من المنتخب الجزائري في الأداء، في توزيع الجهد البدني. الشوط الثاني كانت فيها حيوية أكثر، نشاط، تحس باللي باقي الخزان باقي عندهم وش يعطوا. الحمد لله رجعوا في النتيجة، نقطة جد إيجابية. الحمد لله. طبعا تعادل جيد للمنتخب الجزائري، طبعا الذي كنا نطمح في الفوز في هذه المباراة، لكن ظروف كثيرة ومنتخب صعب ومنتخب بوركينا فاسو. وفي النهاية طبعا بغداد بنجاح يتألق ويبدع في هذه المباراة طبعا مع زملائه في المنتخب الجزائري باقتناص تعادل جيد في الوقت الصعب، ولذلك نقول بغداد بنجاح يبقي على الأمال.